بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ندير لكم فيديو كيفاش دير رونديفو تاع تركيا هي اسهل حاجه في الرونديفو. يعني تركيا ما تطلبش كيما هذوك في اف اس ولا تي ال اس ولا تركيا سي تري سامبل، سهله خلاص ديرها في دارك وحدك بلا ما تروح حتى لعند واحد، باسكو ما دوموندي والو. دوموندي دوموندي دير ان دوسي تاعك ودير ما كاينش رونديفو تحكمو في التليفون تاعها هي، وتدخل للسيت نتاعهم جيت واي تلقى لي دوسي كومبلي. درك نعتلك كيفاش دير باش تلقى لي دوسي تاعك مهما تكون الصفه تاعك، مهما تكون الخدمه تاعك، كوميرسون ولا طالب ولا جامعي ولا رايح داوي ولا الشي اللي كاين الكل تلقاه في جيت واي. هذه لي دوسي نتاعها دوسي تاع الفيزا تاع جيت واي ملف كومبلي. بون نبدا نعتلكم برك كيفاش دير. مثلا تجي تدخل تكتب مثلا جوجل دير فيزا تركي، فوالا. يعني باش نسهل لكم الامور خلاص دير فيزا تركي تجيك فيزا تركي. درك نعاودو نديروها، فوالا فيزا تركي. ها جات فيزا تركي الجي، نكليكي عليها فيزا تركي الجي. درك يجينا السيت تاعها، هاي تركي فيزا انفورماسيون الجيريا هوم باج في اف اس جلوبال. درك تا واش دير انت تدخل هذه الاولى بين تكليكي عليها تجيك في اف اس جلوبال. هاي الجيت واي تاعهم. الجيت واي هذا السيت الجيت واي يخدم فيه الترك، ماشي غير الترك وحده، مي كاين اللي يخدموا فيه بصح الجيت واي هذه تخدم فيه الترك. انت كي تجيك هذه الجيت واي في اس اف جلوبال، هاي هنا الفوق كي تجيك هذه كليكي هنا، كليك هير، يعني كليكي هنا، تكليكي على كليك هير، تكليكي هنايا. ها يجيوك هنا تجيك الجيت واي فيها لي درابو تاع الدول، هذه تاع لونيون اوروبيان، هذه تاع الكويت، تاع ليبيا، تاع العراق، تاع الجزائر. تا واش دير كليكي على الدرابو تاع الجزائر هكذا، كليكي عليه. درك تجي كيفاش دير الفيزا كي تكون انت من الجزائر. فوالا هاو الجيت واي واش يكتب لك هنايا، هاي مكتوبه بالانجليزيه. درك نديرو لها هنا الترجمه، جوجل يترجمها، هاي يترجمها لنا جوجل. فوالا يقول لك لي كونديدا بيف اوبتينير غراتويتمون لو رونديفو. فوالا الرونديفو قال لك ديرو باطل. تلقى لي دوكيمون روكي تلقاهم هنايا. هاو لو نيميرو تليفون منين تعيط باش تحكي رونديفو. هذا هذا النومرو او ستوندار تاعهم. تعيط له شوف 023 98 29 00، والا تاع النبا هاو تاع النبا 213 549 86 انت عيط لهذا. هاو هنا عيط لهذا تلقى لاباري تهضر معاك ستا ريزو تيليفونيك، تهضر معاك قال حبيت نحكم رونديفو، يفوتوك تاع الرونديفو وخير الرونديفو اللي يعجبك. قال السمانه الجايه لو 12 لو 15 كيما تحب انت، ويعطيوك لور تعطيهم نيميرو دو باسبور. لازم يكون الباسبور معاك باش يحكموا لك الرونديفو، باسكو يدومونديو نون برينون ونيميرو دو باسبور. نون برينون ونيميرو دو باسبور، اسم اللقب ورقم جواز السفر. خلاص تعيط تحكم رونديفو. ودرك واش هو المشكل الدوسي، واش هو درك نشوفوا واش هو الدوسي تاع الترك. باش دير فيزا تاع الترك نجي هنايا بعد ما كليكينا، حنا درك رانا في السيت نتاعهم. بعد ما كليكينا على الدرابو تاع الجزائر تجي هنا لتحت تلقى بلانيفي رونديفو. هاي دير مثلا هنايا بلانيفي رونديفو، هو حجز مثلا الموعد، بصح انت وماهوش تحجز موعد وانما باش تشوف. فوالا هانا دخلنا توجور مع الجيت واي تاعهم، هذا السيت تاعهم هاي جيت واي. درك نشوفو واش هو الدوسي، مهما تكون الصفه تاعك واش تخدم ولا واش ما تخدمش. المهم تشوف الدوسي تاعك واش لازمو. هاي دوكيمون روكي كيما راكم تشوفوا هنا الاولى، هاي دوكيمون روكي يعني الكواغط اللي لازم ديرهم. هاو نيميرو التليفون اللي هضرت لكم عليه، هاو 023 98 29 00. عيط لهذا يعطيوك رونديفو. الو السلام عليكم واش راكم لاباس، حبيت نحكم رونديفو. يعطي لي نيميرو دو باسبور، يقول لك عطي لي نيميرو دو باسبور، نون برينون نيميرو دو باسبور. خير خويا واش من رونديفو، واش من نهار، واش من ساعه، واش خير كيما تحب انت. تحكم رونديفو وتروح النهار هذاك تدفع الدوسي تاعك. درك نوصلوا كيفاش لو دوسي. هذا الدوكيمون روكي يعني الكواغط اللي لازمك ديرهم. هاو لي دوكيمون روكي درك نشوفوهم. درك يجيو لنا لي دوكيمون روكي. فوالا درك هذه هنا دوكيمون روكي تلقى هنا ريغروبمون فاميليال ولا فيزا بيرمي طرافاي، فيزا كولتوريل سيونتيفيك سبورتيف،
فيزا ديتود، فيزا ميديكال، فيزا افير، فيزا ترانزيت، فيزا توريستيك، فيزيتور، فيزا ايزاك، فيزا. هنا هادو نتا واش رايح دير، تا واش من نوع الفيزا اللي رايح دير. رايح دير جروبمون فاميليال، عندك خوك ولا اختك لهيه رايح تروح تعيش معاه دير هادي. عندك حاب تروح تخدم في الترك دير فيزا بيرمي دو طرافاي. حاب تروح بيعتا مع عندك انفيتاسيون كونغري سيونتيفيك ولا لقاء رياضي ولا ثقافي ولا دير هادي. فيزا ديتود حاب تروح تقرا دير هادي. حاب تروح داوي دير فيزا ميديكال يانسي دو سويت. كل وحده واش هي تاعها. حنا اليوم نديرو فيزا توريستيك و دو فيزيتور. شوفوا لي دوسي تاعها واش هو درك نتكاو نكليكيو عليه يجينا لو دوسي. فوالا ها جانا لو دوسي هنايا. دوكيمون روكي بور لا دوموند دو فيزا توريستيك فيزيتور. هادو الكواغط اللي دومونديو عليك، هادو الكواغط اللي دومونديو عليك باش دير الفيزا. نقراهم لكم درك بالوحده. عندك باسبور، عندك باسبور، عندك اوريجين فاليدي 6 موا، لازم 6 شهور قبل ما يموت باسبور تاعك. عندك 2 باج فيد، لازم على الاقل فيه 2 باج فيد كذا اكزيستون. عندك هنا كوبي دو فوتر باج دو دوني دو باسبور، تسمى لاباج اللي فيها التصويره وفيها الاخر دير لا فوتوكوبي. عندك لي فوتو بيوميتريك، زوج فوتوات بيوميتريك 5 x 5 فون بلون. صوره على بالو تقول له تاع الفيزا يصورك نورمال، قول له 5/5 برك. عندك هنا لي فورمولار بعد نحكوا لهم ونعطي لكم كيفاش تعمروا لي فورمولار تاعهم، كيفاش تيليشارجيهم وكيفاش تبدلهم من البي دي اف للوورد وتيليشارجيهم وتعمرهم بالميكرو وتيريهم بالامبريمون تنزل معك وتروح. هذا قلنا لي فوتو. عندك لي فورمولار هادو هما اوبليغاتوار. عندك لاسيرونس دو فواياج، تروح دير لاسيرونس دو فواياج. عندك عندنا لاسيرونس دو فواياج تدير سمانه يعطيوك شهر، دير سمانه طيح لك 270 ولا في العيصه ولا حاجه كيما هاك. عندك سيتوياسيون فينونسيير دوكيمون، عندك الكواط بالنسبه للسوارد اللي خدام بور ان امبلويي. هاي بور ان امبلويي، يعني لومبلويي هذا هو انسان اللي خدام شهر. عندك اتيستاسيون طرافاي، فيش دو باي، لي 3 ديرني موا، رولفي دو كونت بونكير اوريجينال كوبي. بور لي كوميرسون ها واش لازمو. بور لي كوميرسون فوندور عنده ريجستر دو كوميرس، رولفي بونكير اوريجينال كذا. بور لي روتريتي عندهم هذيك الوحده تاع لا روتريت هكذا. لي كونديدا كي نو بوف با بوستولي كذا كذا خليهم هذي. فوتو عندك ريزيرفاسيون دوتيل نيميرو 5، دير ريزيرفاسيون دوتيل كونفيرمي اتونسيون، لازم تكون كونفيرمي. لازم اللي يدير لك لا ولا ديرها تا ولا من بعد نعت لكم كيفاش دير لا كارت بايونير ولا دير ماستر كارد، ديرها على سا فيرتوال ودير بها وحدك تريزيرفي بها وحدك. تروح تريزيرفي في السيبر وتريزيرفي عند البريفي ولا في لي زاجونس يقول لك 200,000 وهي ما عندها حتى معنى. عندك السيرتيفيكا دو نيسونس هادو لازمهم فرونسيا باه تفهموا. هادو الكل بالفرنسي صح. سيرتيفيكا سكولاريتي دو سكولير باغ اكزومبل اللي كان عند واحد يقرا بور لي ستوديون هاي الطلبه. عندك انفيتاسيون الا كانش ما عندك واحد بعث لك انفيتاسيون. دوكيمون سوبليمونتير اون كا دو فواياج دو جروب، هذيك يكونوا في جروب رايحين. عندك دوكيمون بور لي كونديدا مينور، هادو تاع لي مينور الصغار دي موان دو 19 الطفله و 18 الطفل. عندك لي دوكيمون سوبليمونتير اللي عنده الفيزا تاع الشنغن يدير لا فوتوكوبي ويحطها. يعني هذا هو المهم تاع لو دوسي تاعك. درك انت كي تحب دير الفيزا باغ اكزومبل فيزا بيرمي دو طرافاي، تكليكي هنا يعطيك واش لازمك فيزا بيرمي دو طرافاي. ها هو فيزا دابليكاسيون فورم كذا كذا كذا، كل حاجه تلقاها هنا. ها اي حاجه. فيزا ميديكال مثلا رايح داوي نتكاو على فيزا ميديكال يعطيك واش لازمك الكواط. ها واش لازمك هنايا. عندك باسبور، عندك الفوتو، عندك كذا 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 هكذا. سما هاو لو دوسي تاعك هاو لي كومبلي. درك واش مازال، درك نشوفوا لي فورمولار. هادو الكواغط راني تلقاوهم تحت الفيديو تاعي. تلقاو هذا السيت هذا تاع لي دوكيومون وانت خير واش حاب دير. تدخل تلقى تخرج لك هادي وانت دير واش حاب تخير، واش حاب الفيزا واش حاب دير وتكليكي عليه هنا يعطيك واش لازمك لي دوكيومون. بالنسبه لي فورمولار راني نزيد نحط لكم لو سيت نتاعهم تلقاهم في الفيديو. فورمولار دو دوموند دو فيزا. درك هاو هضرنا على لو دوسي واش لازم. درك نهضروا على لي فورمولار. لي فورمولار هادو اوبليغاتوار واش هو ماهمش اونلاين، ستادير ما تعمرهمش يروحوا للفي اف اس جلوبال، ما يروحوش تهزم معاك تديهم معاك. هام لي فورمولار هادو اون بي دي اف باه تفهموا. لازم تفرق بين بي دي اف وبين الوورد. الوورد تنجم تكتب فيه تسمى تعمرو، بي دي اف ما تنجمش تعمرو. لازم هذا البي دي اف تكونفيرتيه للوورد باش تنجم تكتب فيه. درك نشوفوا
شوفوا هام جاوك، هذه لا بروميير باج. درك تجي تاع هادو بالنسبة لي فورمولير. جونا لي فورمولير، فوالا هام لي فورمولير تاع الترك، هادو تاع السيت نتاعهم اوفيسيال. دونك قلنا هادو هما لي فورمولير. شوف عندك دو باج، هادي لا بروميير، هاي لا بروميير باج، نطلعوها بالعقيلة برك، هادي لا بروميير باج، وعندك هادي لا دوزيام باج، هاي ديك لا دوزيام. شوف نعاودو، هادي لا بروميير باج، هاي مكتوبة الفوق 1 sur 2، هادي لا بروميير باج، وهادي سي لا دوزيام باج، هاي لا دوزيام باج، هادي لا دوزيام باج، هادي هي الثانية، هادي لا باج الثانية. بون بان نعطيكم برك شوية برك باش تعرفوا كيفاش ديرو. عندك هنا ما تنساش هنا تسني، هنا دير لا سيناتور، وهنا دير لا دات و لو ليو. مثلا انت رايح في قسنطينة دير كونستانتين لو وتسني هنا لتحت، في هذه هنا لتحت هكذا. بون هادو لي فورمولير ساهلين، ما كاينش ما سهل منهم. تعمر هنايا فيرست نيم، هنا لو نون، لو برينون، نون دو فامي، مسيو مدام، دات دو نيسونس، كدا كدا كدا. دو توت فاصون تلقى كلش ساهل هنايا، تعمر هنا نورمال تعمرها. واش هو لازمك تكونفيرتيها باه نتفاهمو. هادي لازمها تكونفيرتا، دير باغ اكزومبل كيما هنا درك ما نجمش تكتبها، ما نجموش نكتبو فيها، ما تنجمش تكتب فيها باسكو راهي اون بي دي اف. اون بي دي اف ما تنجمش تعمرها، لازم تكونفيرتيها اون وورد. كي تكونفيرتيها اون وورد دير اونلاين برك هنا، دخل جوجل دير كونفيرتير بي دي اف اون وورد، يخرج لك السيت. حط الوحده تاعك هذه تما، وحده يكونفيرتيها تخرج لك هكذا، وانت عمر وعاود تيري هكذا. هادو هما قلنا بالنسبه لهادو ساهلين يتعمروا نورمال، فيهم نون برينون دات دو نيسونس كذا كذا، تعمرها من نيميرو دو باسبور، نيميرو كذا، وقت تحب تروح وقت تجي. عندك بالنسبه للاسعار، الاسعار مش كيف نتفاهموا. كاين اون سول سورتي، هادو مش كيما لوروب. الترك مش كيما لوروب دير لك مثلا دوموند، دير تا دوموند يدير لك ان موا في 6 موا بليزيور سورتي. هادي نو، انت اللي دوموندي بليزيور سورتي ولا اون سول، باسكو في بليزيور سورتي تسلك 2,200,000 وفي اون سول سورتي تسلك 660. دونك ماشي كيف انت كي دوموندي بليزيور سورتي راك تسلك 2,200,000، ما تغلطوش فيها. ماشي كي تروح تما تولي تقول انا ما عنديش. كي دير اون سول سورتي تسلك 660، 6600 دينار. كي دير بليزيور راك تسلك 2,200,000. باه نتفاهموا. فوالا هكذا باش تكون. عندك حاجه نزيد نقولها لكم، هو انكم لازم اللي عنده فيزا تاع سيرتو شنغن يحطها، يدير لها فوتوكوبي من الباسبور ويحطها مع الدوسي تاعو، تساعدو بزاف باش يعطيوه الفيزا تاع الترك. هذه بالنسبه لهادو لي فورمولير. قلنا بالنسبه للرونديفو. بون انت درت الدوسي تاعك مثلا، عمرت لي فورمولير، نعيط نحكم رونديفو، انا لو دوسي نتاعي لي كومبلي، نعيط للنيميرو التليفون، نعيط النيميرو التليفون اللي نعت لكم قبيل. هاو لو نيميرو التليفون، هذا هو 023 98 29 00، والا تبعت في لادريس الايميل algeria@gateway.com.fr. هكذا هادو تلقاوهم تحت الفيديو تاعي ان شاء الله. واللي عنده سؤال ولا عنده اشكال ولا عنده يتصل عبر اليوتيوب، وان شاء الله نجاوبوا على الاسئله. ولا بروشين فوا ان شاء الله نعطيكم فيديو واحد اخر بخصوص فيزا شنغن. السلام عليكم.